الرجل الذي أكل طائرة كاملة. هناك رجل فرنسي دخل موسوعة جينيس للأرقام القياسية بسبب أغرب نظام غذائي في التاريخ. كان يأكل المعادن والزجاج والمطاط، بل وأكل طائرة كاملة قطعة قطعة. اسمه ميشيل لوتيتو، وعرف بلقب ميسيو مانجاتو أو السيد آكل كل شيء. منذ مراهقته بدأ في أكل أشياء غير عادية مثل الدراجات الهوائية وأجهزة التلفزيون وعربات التسوق. كان يقوم بتقطيعها إلى أجزاء صغيرة ويبلعها مع الزيت المعدني والماء. أشهر إنجازاته هو أكله لطائرة سيسنا 150 بأكملها على مدى عامين. وجد الأطباء أن لديه بطانة معدة وأمعاء أكثر سمكا من المعتاد، مما سمح له بهضم هذه المواد القاتلة. قصته هي واحدة من أغرب الحالات الطبية المسجلة على الإطلاق.